السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم حسن عمري، مجموعة كومبليس نتورك اند سيكوريتي جيك بلس. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ديال لا فورماسيون اف 5. دونك ان شاء الله باذن الله تعالى في هذه الحلقة هذه غادي نحاولوا نهضروا على واحد الحاجة اللي باقي ما هضرناش عليها او نيفو ديال اف 5، وهي ما يعرف بحاجة اللي معرف بالداتا جروب. داتا جروبس. اوكي، داتا جروب en fait هي داتا جروب شنو هي en fait داتا جروبس en fait هي نقولوا بحال نجمعوا حنا الداتا من الاسم ديالها كتجمع لنا بزاف د الحوايج. هي انطلاقا من لا داتا، هي انطلاقا من واحد الجروب غادي نجمعوا فيه لا داتا، يعني فوالا هاد من واحد الجروب غنجمعوا ليه فيه لا داتا. وهاد الجروب اللي غادي نجمعوا فيه لا داتا ماشي يكونش ان فيت فوالا غادي نشد انا لي زانفورماسيون كيف ما كنت كيما غادي ندير كيما بغيتهم انا ان فيت، وغادي نحطهم. لا ان فيت داتا جروبس ملي كنهضروا على نيفو ديال اف 5 عندها واحد اون سارتان سانتاكس اللي هي ما يعرف بالكي égal value. Alors كي دو بوين دو بوين جو كوا دو بوين دو بوين هنا ولا دو بوين هنا، ما بقيتش عاقل بالضبط. كي ايكال فاليو. دونك ان فيت عندنا معنيتها لا كلي، هادي معنيتها الفاليو، معنيتها لا فالور. سي سا، يعني ان خصها تكون عندنا واحد لا كلي، خصها تكون عندنا ايكال اون فالور. وانا في حنا ملي كنهضروا على داتا جروب او نيفو ديال اف 5 هو يفو كومبروند واحد القضيه اللي هي مهمه. داتا جروب او نيفو ديال اف 5 كنستعملوها بزاف مع شي حاجه سميتها لي زايروز. يعني مع لي زايروز الناس اللي شافوا معنا فورماسيون، اللي تبعوا معنا فورماسيون من الاول غادي يعرفوا شنو هما اون نايرولز. دونك ملي كنهضروا على داتا جروب او نيفو ديال لايروز او نيفو ديال الاف 5، اول حاجه كتكون بشي حاجه سميتها بالريد اونلي. دونك هنايا انطلاقا من لايرولز يمكنليش لينا نموديفيو الداتا جروب، ولكن عندنا الحق جوست اون سول شوز، وهي هي خصنا ندير جوست عندي الحق باش ندير لها الريد اونلي، يعني ستيغ جوست نقرا لانفورماسيون انطلاقا من هذاك الداتا جروب. اوكي، جوست عندي الحق واحد هو انني نقرا لي زانفورماسيون من هذاك الداتا جروب. اون فيت حنا ملي كنهضروا واخا تقول اخي حسن يمكن لي داك المعلومات كاملين غادي نديرهم انا نديرهم في لايروز مزيان، ولكن بوغ الميور بيرفورمانس وتعطي انت يعني خصك تهضر سيرتو بالسيستم دو برودكسيون. انا ملي كنهضر انا ما شوي با انفورماتور اف 5 باش انا انا ماشي با انفورماتور اف 5 باش نبقى نقول لك هذه ولا هذا، كنهضر لك انايا بالتجربه. او نيفو داتا جروب يمكن لك دير بزاف د الحوايج، يمكن لك اوتوماتيزي جوستومون مثلا لا ميزون بلاس ديال لي باج دو مانتونونس انت على الاقل من داتا جروب راه يمكن لك ديرها، فهمتيني؟ يعني انك بلا ما تبقى تحتاج هذه واحد السيت ويب غادي ندير عليه واحد لا ميزاجور، هذيك الميزاجور غاتامباكتي لي السيرفر ديالي، اللهم ندير انا فهمتيني باج دو مونطونونس. اون فيت فوالا بدا تقلب كيفاش دير باج دو مونطونونس وكلشي، وبدا يعيطك من 3 الصباح باش دير باج دو مونطونونس. لا تقدر اوتوماتيزي با مال دي شوز من هادشي بطريقه من الداتا جروب بين سامبل موديفيكاسيون. خاي الصغير اللي عنده اخي ولا خوك الصغير جا اللي عنده 5 سنين ولا 6 سنين تقول له كيفاش يدخل من هنا ومن هنا غيموديفي ديك لافالور ديال الداتا جروب وهو صافي سالت الخدمه اللي غيديرها انجينيور. هذا اش نقول لك انا، خذ شي واحد اللي كيكون اللي خدام في سيستم دو برودكسيون، ملي كيخدم اللي طايب، حنا تنقولوا بالدارجه المغربي اللي طايب في سيستم دو برودكسيون كتكون شي حاجه اللي كتعطيك اون فالور وسيرتو غادي تتعلم منه. اوكي، دونك هذا حليت قوس غادي نزدو تو دو سويت. دونك حنا ملي كنهضروا على داتا جروبس اون فيت تنخدموا بشي حاجه بلي زيروز، يعني اننا كنخدموا بواحد لو مود ديال ريد اونلي، يعني ان ملي كنقول لك انا ريد اونلي يعني لي زيروز يمكن لهم يقراو لي زانفورماسيون اللي جايين من الداتا جروبس. اوكي بالريد اونلي. ابخي لي زافونتاج اللي قلت لك يعني فريمون بارمي لي زافونتاج ديال لا داتا جروب مع مثلا ريد اونلي كاين، يعني فريمون بارمي لي زافونتاج هي ان فيت سي يعني البيرفورمانس، يعني فوالا. دونك هنا كاين شي حاجه سميتها la performance. En fait performance il est optimal aussi، يعني كتعطيك واحد optimization optimization كيتكتب بالمغربي optimization. واعر ما علينا، تخطأش الا خطأت تصلحوا لنا يا اخوان. optimization كتبها خطأ باش نمشي نتعلمها كيفاش تكتبها باش ما عمري ما ننساها، ماشي مشكل. الوغ لا بيرفورمانس كتعطيك واحد لوبتيميزاسيون نيفو ديال طوني افان. ابخي خصك تعرف ان كاين ثلاثه الانواع ديال الداتا جروب، ثلاثه الانواع ديال الداتا جروب اللي غادي نوريهم لك انا هنايا. دونك انواع ديال الداتا جروب اللي غادي نوريهم لك انا باش يمكن لك تعرف انت الداتا جروب كتجي انت لي زيروز. هنا عندك داتا جروب ليست.
En fait هنا عندك المجموعة ديال لي داتا جروب. كاين لي داتا جروب en fait ils sont déjà créés par هادي. مثلا غنبداو بالاولانيين. كاين ادريس. كاين مثلا انواع ديال لي تيب ديال الداتا جروب. اوكي الوغ لي تيب ديال الداتا جروب شنو هما؟ كاين شي حاجه سميتها الادريس. يعني ادريس اaujourd'hui الا انت عندك البوزون باش بلاك ليستي ولا الوايت ليستي جوستومون لي زي بي ادريس اللي عندهم الحق يتاكسيديو لواحد لا ريسورس ولا لواحد لا فيز او نيفو ديال ساك. يعني كدير داتا جروب بالتيب ديال الادريس. يعني انه يمكن لك توايت ليستي. دير انت واحد الوايت ليست ولا كدير واحد البلاك ليست. يعني انك كتبلاك ليستي ولا كتوايت ليستي يعني لي زادريس. ثاني حاجه مثلا كاين سترينغ. الوغ هاد سترينغ انا مثلا حنا اللي كاين اون فيت كاين بزاف د الحوايج فيهم. مثلا سترينغ بارمي لي شوز اللي تقدر ديرو مثلا كت تو في ابل على مثلا تقول بحال دابا يعني لا ميزون بلاص ديال لي باج دو مانتونونس. مثلا لا ميزون بلاص ديال لي باج دو مانتونونس. لا ميزون بلاص ديال لي باج دو مانتونونس مثلا تقدر ديرها بسترينغ فهمتيني. يعني فوالا ان سترينغ يعني باج دو مانتونونس. ماشي اون فيت غادي نوري لكم كيفاش غادي نديرو. مثلا لي كا ديال لا باج دو مانتونونس. يعني مثلا هو المثال اون افي اللي غادي نشوفوه اليوم باذن الله تعالى لا باج دو مانتونونس. كاين مثلا عندك واحد لو سيت كيسالي بوان اف ار ولا بوان ام ا. يمكن لك عندك هذا مثلا هادو سون دي كي. يعني انه دي كلي لو بوان اف ار ولا بوان ام ا. يمكن لك مثلا بوان اف ار تشوف في ابل مي يقولوا تقول الفلايرول ديالك مي عندي واحد مي غادي نقلب واحد الداتا جروب اللي كتسالي بالبوان اف ار. دونك جو في ابل سلاش اف ار. مثلا السيت ويب غادي يكون عندي هو مثلا بوان اف ار سلاش اف ار. فوالا بوان ام ا غادي نخرجو بالعربيه اكسيتيرا سلاش ام ا ماشا اكسيتيرا. واخر واحد اللي كيبقى لينا هنايا هو الانتيجر. فوالا انتيجر. دونك هنا اخر واحد اللي كيبقى هي ديال انتيجر. دونك الانتيجر مثلا هنايا بفلوس كيخدم مع لي ستاتيو ولا مع لي ستاتيو. مثلا لي ستاتيو مثلا ستاتيو ويب ولا ستاتيو مثلا اتش تي تي بي 402 403 404 200 اكسيتيرا. سي سون توس دي ستاتيو اتش تي تي بي. وكاين مثلا دي مثلا مع لي نيميرو دو بورت. الوغ فوالا باش انا ما نخربقكمش بزاف غادي نحاولوا ندخلوا شويه لو لاب باش تقدروا تفهموا. اوكي الوغ ندخلوا لونفيرونمون دو لاب ديالنا. ولكن افون دو رونطرون لونفيرونمون دو لاب ديالنا غادي نحاول ندير جوست واحد بتي ريكابيتولاتيف. اجوردي لوبجيكتيف ديال هاد الفيديو هذا غادي نشوفوا لي داتا جروب. لي داتا جروب اون نيفو ديال اف 5 عندنا هنايا عندنا الكي كيخدموا بواحد لا سانتاكس ديال الكي. فوالا ايغال فاليو. اوكي دونك يعني لا كلي ايغال اون فالور. يعني عندي اون كلي كنعطي واحد الكلي وكتسنى ديك لا فالور غادي ترجع لي وانا اللي غنكون محددها او نيفو ديال الداتا جروب. اوكي سي بيان. الوغ من بعد شنو غادي نقدر ندير؟ اخوان الكرام سي كو انا عندي لي زافونتاج مثلا ديال الداتا جروب. يعني كتعطينا واحد ميور بيرفورمانس او نيفو ديال اف 5 وتعطينا واحد لوبتيميزيشن ديال اف 5 شابو. ابخي لي زايرول كنخدمو حنا اون بارتيكولير مع مع لي زايرول. ابخي لي زايرول تيكون عندهم اونيكمون الريد اونلي للداتا جروب. ميمكنليش ليا نموديفي الداتا جروب فهمتيني. ميمكنش ليا نموديفي الداتا جروب او نيفو ديال اف 5 كنطلع اقل من لي زايرو. فوالا عندنا التروا تيب ديال لي زيرو. عندنا كاين ادريس كاين سترينغ وكاين انتيجر. دونك ادريس قلنا مثلا في لوكا بغيتي توايت ليست ولا تبلاك ليست اون ادريس. لي سترينغ مثلا جو سي با عندك ان سيت كي سالي بوان اف ار دونك غادي ديريجي فير لي ريبورتور ديال سلاش اف ار. ان سيت اللي كي مثلا سالي بوان جو سي با بوان او اس ديال اسبانيا جو بونس ولا ما عرفت اس بي ديال اسبانيا والله ما عرف.
المهم ديال سباين هضروا ديريجي ديال السيتي الاسبانيوليه اكسيتيرا اكسيتيرا سي سون دي شوز كوم سا. مثلا الا كنا كنخدموا بلي ستاتيو وكنتسناو نصيفطوا عليه واحد لاباج اكسيتيرا، ولا كنخدموا بواحد بلي بور يعني بدي بور اكسيتيرا. اون فيت سون دي زيكزامبل كوم سا. ابخي كاين واحد لا كوموند معينه اللي باش كون في ابل او نيفو ديال باش كنديروا اون في ابل او نيفو ديال الانطلاقه من زيرو فير لي داتا جروب، اللي هي لا كوموند كلاس. هاد لا كوموند كلاس هي واحد لا كوموند اللي كنحتاجو او نيفو ديال الداتا ديال لي زيرو باش يمكن لينا فيو اون في ابل او نيفو ديال واحد باش يمكن لينا تشيكيو، ولا يمكن لينا ندير واحد لابيل او نيفو ديال واحد داتا جروب اللي هي بيان انطوندي خصها تكون مكريه او نيفو ديال اف 5. الا ما كانش مكريه لا يريو نورمالمون غادي دوز لك، ولكن ما غاديش تخدم لانه سا نيكزيست با. دونك هذا هو لوبجيكتيف ان شاء الله ديال هذا الفيديو دا، غادي نديرو واحد بتشي لاب كوم سا. دونك اون افي دونك هنا باش تكري انت اون داتا جروب، دونك كتجي هنا داتا جروب ليست. ملي كتجيك داتا جروب ليست مثلا كدير بحال هكا دونك كرييت. انا عندي كرييت بحال هكا، دونك انا غادي ندير مثلا ندير دي جي مثلا جو سي با يوزر يوزر سابنت مثلا يوزر سابنت. وانا مثلا ندير هنايا لي زادريس. دونك هنا لادريس، دونك هنا l'adresse اللي غادي ندير هنا في لوكا ديالي بور فار بلو فاسيل سي كو غندير 192 168 1.0 اللي هو الريزو ديالي انترن اللي انا خدام به في لو مود دو لاب ديالي 192 1.0. دونك غنديرو له هنا فينيش. دونك انت باش ترجع ليه هنا دير سابنيت يوزر داتا جروب 190. لا سمحوا لي ماشي هو هذا داتا جروب ليست. شنو هو اللي درت؟ دي جي يوزر سابنيت دي جي يوزر سابنيت. Alors déjà user sabné donc انا اوتوريزيت جيت 192.1.0 ماشي مشكل. هنا غادي نجي ce que je vais faire je vais juste en fait déassocier donc هادشي كامل اللي درت انا بحال هكا نديرو بحال هكا كوم سا كوم سا كوم سا في نحيد جوست لي هادو لان كنت tout à l'heure en train de faire des tests. et après شنو غادي ندير هنا virtual list نسيبريميهم بثلاث جوجهم. جيسبر كو اوكي. انا ابخي نكري une nouvelle virtuelle ديالي vs test مثلا تيست 1. الادريس ديالي نعطيه 192.171 دونك مزيانه 80. وهنا غادي نعطيها هادشي راه كامل كنا شفنا من قبل باش نكونوا واقعيين. دونك هنا بي اف تيست لاب دونك هذا اللي هو مبقيتش عاقل بالضبط. on va créer un nouveau donc pool test واحد نعطينا ل HTTP هادشي جوستومون 20 هنا 80. اون افي اون فيت راهي دابا انا كنعاود نكري هادشي من الاول لانه جو اوبليي تو تالور دو لو كريير. دونك هنا 22. دونك هنا كدير فينيش مزيان. ومن بعد ملي كدير بحال هكا غادي نعطيو اش تي بروفيل نعطيو اصلا بروفيل اش تي بي هذا لان تستعمل لابليكاسيون ويب بحال هكا نيتورك ماب وهذه هي ديالو. دونك بارفي. دونك aujourd'hui ce que je vais faire c'est que je fais appel à un ايرول. هنا خصني ناسوسي الايرول. انا الايرول ديجا كنت موجده من قبل اللي هي على باردون الايرول ديجا موجده من قبل اللي هي كاتبها ديجا اللي كاتبها ديجا وي الاود يوزر هي هادي. اون افي شنو جو فير نحل هاد لونغلي ديال داتا جروب وغادي ناخد هذا ديالي فوالا هاد السميه داتا جروب يوزر سابنت ماشي مشكل. دونك انا شنو هاد الايرول ديالي كدير؟ دونك غنقول له وين اش تي بي ريكويست. ملي كدير عندنا واحد روكيت اش تي بي غنقول له سي هنا لا كلاس. شنو قلنا لا كلاس اون فيت هي واحد لا كوموند كي امبلومونطي راه هو ديجا عطيك هادي باش اون فيت كتطلب واحد الطلب للداتا جروب كتطلب واحد المجموعه ديال ليزانفورماسيون او نيفو ديال الداتا جروب. نقولوا ملي يكون عندنا واحد كلاس ماتش هنا عندي نقولوا هنايا الا كان عندي ديفيرون المهم ماشي مشكل. الا كان عندي لي زانفورماسيون المهم نخليها نحيدوا هاد البوين دانتيروغاسيون نعاود نشرح لكم من بعد. هنا كانت عندي كلاس ماتش يعني ايكال عندي واحد لا فالور ديال كليون زادريس اللي انا مديفينيها او نيفو ديال يعني حيت علاش لي كليون ادريس لان هنا كلاس ماتش لان درت انا من تيب ادريس. دونك هنا عندي واحد كليون ادريس ايكوال سابنيت يوزر دي جي. دونك هادي غنحيدها وغادي نكولي
السميه ديال الداتا جروب ديالي، لان هذيك كانت عندي من قبل. دونك شنو غيوقع ليك؟ انا غادي ندير ليه ديسكارد. من بعد دير ليه ديسكارد غادي تلوغي ليا اينا اي بي اللي هو ديسكارديها، ومن بعد ما غادي دير هادشي كامل غادي تخرج ليا اون باج سي جيتي با الوي. دونك هنا معنيتها يعني اف كلاس ماتش، يعني انه نقولوا الا انا يعني اللي على هنا كلاس ماتش كيما قلت لكم هي كلاس كي بيرمي في ابل لواحد الداتا جروب. وهنا اش نقولوا؟ الا كاش عندي انا الداتا جروب يعني اون فالور ولا باردون اون كلي او نيفو ديال ما داتا جروب كتماتشي ليا مع داتا جروب انا اللي كريتها، هذا اش غيدير ليا؟ غيوقع ليا ان ديسكارد. هنا دون سو كالا انا الريزو ديالي 292.1.0 وانا بغيت نمنع 292.1.0 ونخلي اي واحد بغا يدوز. دونك دون سو كالا شنو غادي يوقع اخوان الكرام؟ سي كو هنا انني انا جو سكا ديسكاردي ابخي موني بي سي سخا لوغي، ومن بعد سميتو غادي دير ابولوجي بيج هادي يكون كومسا. انا باش نبين لكم واحد القضيه، الا درتي 292.1.70 دونك هنا جي بيان مي سيرفور mes serveurs qui jouent. ولكن دابا الا مشيت انايا اسوسيت لهاد لايرول هادي، دون سو كالا سكو جوغاي بلو لاكسي. دونك باش تمشي نتا نيتورك ماب، راه اخوان نقدر نزرب عليكم في هذا الفيديو هذا، ولكن فهمتيني راه كاين وحدين تقدروا تفرجوا فيهم اللي كيزربوا عليكم، ولكن راه ما كنبغيش نزرب على بنادم يمشي مع بنادم دقه دقه. دونك هنا جو في اسوسي مون ايرول. هادشي الناس اللي باش بيان معايا فورماسيون في ساك، راه هادشي والله العظيم غتفهموه مزيان. راه جوستومون هادشي كامل اللي درناه، ولكن هادشي اول مره تشوفو نتا ما غاديش تشوف. دونك هنا شنو غادي يوقع اخوان؟ دونك انا يوقع ليا سي كو انا جو في ابيل لواحد غادي نحيدها، غادي نقول لكم علاش. دونك هنا كنهضر لك جوست على هنا غادي نهضروا على شنو. هنا غادي نهضروا بلوس هادي تهضر على الوايت ليست. نقول له هنا جو في ابيل لواحد داتا جروب لي هادي سابنيت يوزر دي جي. Donc dans ce cas-là, ce qui va arriver, c'est qu'il faut, si ma data group peut être matché le client adresse اللي هو déjà défini au niveau comme une valeur au niveau de mon data group, bah dans ce cas-là, tu vas me le discarder. Après, tu vas me loguer. يعني tu vas me loguer ça au niveau de F5. Après, غتخرج لي هاد لاباج هادي. انا الا مشيت درت بحال هكا، درت انا بحال هكا، دونك هادي جوستومون سي جوست لو كاش بور موا. فوالا ماشي مشكل. سي alors, où est-ce que moi j'ai associé les rôles ou pas? Alors, j'ai bien associé les rôles. J'ai bien subnet user DG. Bon, c'est bizarre. En fait, ce que je vais faire, je vais arrêter juste la vidéo. Les nèches à jamais chier dit quand il fait les rôles. Je reviens. Donc voilà, le souci. En fait, si vous avez remarqué, c'est que j'ai pas copié la bonne. علاش انا سبب با كوبيي لا بون؟ لان انا ملي كتمشي نتا سابنيت يوزر دي جي، ملي كتمشي للداتا جروب ليست، دونك فو فيرمي تو سا، ملي كتمشي نتا للداتا جروب ليست هوب لا يغول داتا جروب ليست. دونك هنا عندك جوستومون 16 سي نورمال، لان هنا 16 24، وانا الادرس اي بي ديالي ماشي في 16 استغفر الله العظيم. الو هنايا انا خصني نورمالمون كوبي هذا اللي كنت هذا، وانا غلطت انايا ماشي مشكل. دونك هنا غادي نكوبي هذا، دونك هادي اللي بحال هكا غادي نعاود نموديفي هادشي ديالي، غادي نحط الداتا جروب ديالي لا بون داتا جروب، غادي ندير ليه هنا ابديت. هنا ملي كدير ليه ابديت هنا نورمالمون عندي ان هاد لي بي ديالي ولا هاد السابني ديالي هو اللي انا فيه، نورمالمون خصني يلوغي لي هادشي، خصو ما يبقاش يدير لي بحال هكا. دونك الا درت انا بحال هكا دونك يو ار نوت الاود، وهي اكزاكتومون اللي انا عندي هنايا يو ار نوت الاود. سيرا في دير يو ار نوت الاود يعني انني هنايا كندخل انا في هاد الكلاس مات ديالي، انا كندخل في الوايت ليست ديالي. جيت بغيت نقول لكم اخوان، دونك جو جونتر في لو كادر ديال الوايت ليست ديالي. ابخي هنا الا غادي نوريكم اون فيت هنا او نيفو ديال مون اف 5 سي كو جو سوي بيان لوغي. هنايا اتش تي بي ريكويست فور ماي بي از ديسكارد، يعني انه ديسكارد يعني الاي بي ديالي الى تي ديسكاردي، لان علاش سا ديبون لهاد اللوكال ديالي اللي هو بحال هكا. الا مشيت انا درت او ديبار بحال هكا، هنايا كندخل في لو كادر ديال الوايت ليست، يعني انه هذا الادرس ديالي ماشي في هادي، لانه تنقول الا كانت عندي الادرس ديالي اللي ديفيرونت وما كايناش ليا اون نيفو ديال يعني في الداتا جروب، وندير هنا ابديت بحال هكا،
هنا نورمالمون جو سخي كابابل باش ندخل لان هذه هي الويب سيرفر 01. دونك فوالا يا اخوان. دونك هذه سي ان اكزومبل هذه. ابخي انا الا مشيت انا درت هنا سلاش 30 دونك اوتوماتيكمون، ولكن فوالا دونك كيف شرحت لكم ان هنايا ملي كندير انا بحال هكا يعني انه تندخل في لو كادر ديال الوايت ليست، ولا مشيت حيتها كندخل في ولا حيت انا هاد البوان داتوغاسيون في الاول يعني اش نقول لهم ديفيرونت على لي فالور اللي كاينين هنا باردون ديفيرون les adresses اللي كاينين عندي انا هنايا. دونك دون سو كالا جو rentre dans le cadre de whitelist. Donc le point d'interrogation dites-vous ça entre dans le cadre du whitelist لانني انا هي لوكا ديالي انا هنايا وهذا. ولا مشيت انا حيدتها هنا سيتادير سي كو لي بي هذاك السابنيت ديالي انا اللي دايرو راه هو سغادخ دون لو كادر دو كذا يو ار نوت على. دونك فوالا اخوان. Alors, maintenant, on va rentrer في واحد لو كادر واحد اخر اللي هو ديال داتا جروب ليست اللي هو string. Donc, en fait, c'est que alors aujourd'hui, on va faire, c'est que il faut que je positionne ma page de maintenance. Pour faire ça, c'est que je vais créer deux VS. Après, on va créer deux group list. Donc, je vais me permettre d'arrêter le vidéo. Après, on va apprendre. Alors voilà, je vais prendre la vidéo ديالي. C'est que là, on va partir sur le type de data group اللي هو ما يعرف بالstring. L'exemple اللي غادي ناخذو ان شاء الله في هذه الفيديو هذه ولا في هذه لا بارتي ديال string هو en fait il faut comment positionner la page de maintenance sur des VS en utilisant des zéros au niveau des zéros le data group au niveau de la stack. Alors pour cette raison ce que je vais faire c'est que je vais créer un data group بحال هكا. je غادي نحلها في بلاصه واحده اخرى هنايا يرول كوسا data group. Alors, ce que je vais faire, c'est que je vais créer comme ça. نسميها DG maintenance 2 comme ça ما غاديش نطيح في البروبليم اللي طيح فيه قبيله. وهنا غادي نسميها comme ça DG maintenance 2 بحال هكا. وهنا je vais sélecter un string. Alors هنا لا فالور اللي غادي نديرها اللي هي comme ça ندير سلاش كومون. هنا غادي ندير لي نو ديال لي فيس ديالي لي نون ديال الفيس ديالي. دونك هنايا نعطيها فيس تيست بحال هكا. هنا غادي نعطيها لا فالور ديالي هي 0. اوكي. وهنا غادي نديرو لا فيس الثانيه اللي هي هادي فيس تيست تيغي 2 ولا فالور ديالها هي 0. يعني جا دابا en fait c'est que ce que je vais vous dire c'est que هنا la page de maintenance ديالي on va le voir au niveau d'Airol comment on va le gérer. Donc هنا غادي ندير ليها finish. Donc comme ça هذه هي هذه صافي. اوكي. هنا نرجع للنيتورك ماب ديالي باردون. هنا نرجع لي زيرول باردون. وهنا en fait j'avais déjà préparé une Airol avant. وهنا غادي نجيو هنا سميتو بحال هكا. دونك هنا جو في دير عندي واحد اون روكيت اتش تي تي بي. هنا اف كلاس شنو قلنا على الكلاس هي واحد لا كوموند كي بيرمي دو لونسي دي كوري فيغ لو داتا جروب. انا نقول له الا كانت عندي اون كلاس ماتش كتماتشي ليا مع الفيرتوال نيم اللي انا اسوسي ليها سيتيا مع لو نون دو لا فيرتوال نيم ديال لا فيرتوال اللي انا اسوسي ليها وكاينه في قلب لا دي جي مانتونونس يعني في قلب دي جي مانتونونس باردون دون سو كيلا 2 ياك يعني انها 2. وهنا عندك set maintenance value. donc هنا ce que je vais faire c'est que je vais faire créer une variable انا اسميها maintenance value. donc هنا je vais créer une هذه variable s'appelle maintenance value. c'est que il faut هنا وغادي تشوف لي هنايا شنو هي الفاريابل غتقول له ولا غتعطيني باردون غتعطيني فهاد الفاريابل هذه اللي انا سميتها maintenance value باردون اللي سميتها maintenance value لا فالور كي كورسبون لهاد الفيرتوال نيم اللي هي في قلب هذيك دي جي مانتونونس 2 بيان اوتوندو في قلب هذاك المانتونونس 2. يعني دون سو كالا نعاود دونك هنا اف سي الكلاس ماتش يعني انه غادي تقلب لي في قلب هاد دي جي مانتونونس 2 واش عندي انايا شي اونطري اللي هي فيها ولا شي فوالا شي كي ولا فوالا اون كلي اللي كورسبون مع الفيرتوال نيم ديالي يعني سيتيغ لو نون دو لا فيرتوال يعني لو نون دو لا فيس. انا من بعد غادي تنقص غادي نقول لهم واخا الا لقيتيها شنو غادي دير هنا دير set maintenance value يعني ان غادي تكري لي اون فاريابل مانتونونس فاليو اللي غادي تعطي ريكوبيري لا فالور ديال هذيك لو نون ديال لا فيس لو نون ديال لا فيس اللي يكون اقول اللي كاينه في قلب هذيك دي جي مانتونونس 2 في قلب هاد المانتونونس 2. من بعد شنو غادي تقول له اف الا كانت عندنا هاد المانتونونس فاليو ايكالا 0
يعني ان السيت هذا المينتونونس فاليو ايكال زيرو. دون سو كالا غادي صيفطني فيغ واحد البول سميتو البول مينتونونس. لو بول مينتونونس الاخوان هو هذا. انا ديجا كريت واحد لو بول مينتونونس ما جي با ايسيي دو ترو بيرسوناليزي. دونك انا بول مينتونونس حطيت فيه هو لو سيرفر 3 سيرفر 3. يعني سولا فو دير الا مشيت انا اسوسيت هادو هاد لايرول هادي ما اسوسيها او نيفو ليفيز ديالي ما يوقع لي حتى شي مشكل. ولكن ان فوا انا في الداتا جروب ديالي انا الداتا جروب ديالي ليست يعني دي جي مينتونونس 2 فوالا دي جي مينتونونس 2. دونك انا غادي يقلب هو. دونك هو غيقلب الا كانش عندي انا الزيرو هنا ما غيوقع ليه والو. هنا غادي يوقع ليه باردون انا غادي لود بالونسي سور لو بول مينتونونس. جو سري redirigé vers la page de maintenance ولا vers le serveur qui gère le maintenance. Ok, donc dans ce cas là ce qu'on va faire c'est facile. غادي ناسوسيو لي زيرو ديالنا ايرول 2 كوم سا فينيش فيرتشوال سيرفر هنا ولا نخليوه بحال هكا نديروها بالنسبه لواحد دابا بور لانستون نديرها لواحد. انا عندي ايرول جوج. دونك انا ايرول جوج هنا في اس تيست نسميه 171. نشوفو شنو غادي تعطينا 171 نو باردون جو كوا سي جوست كيسيون دو كاش هادي لان قويه باش كندير دي تيست عليها هي 271. دونك ان فيت دون سو كالا الايرول ديالي شنو كتقول هنا راهي جو بونس راهي لو كاش خصني نسيبريميه. Oui, je vais arrêter juste la vidéo, on supprime le cache. Voilà, donc je me suis permis de supprimer le cache. Là, en fait, c'est un problème de cache. Donc, حيت عندي لا فالور هنا شنو كيوقع انا كتفاليدي الفالور مثلا 70. دونك هنا كتشوفوا بحال هكا هذا 70. ان فيت انا جي سوبريمي الكاش هنايا. انا ما انا ان فيت باقي ما سوبريميش صراحه الكاش لان جي سي ان اوتر نافيغاتور. ولكن ما فهمتش علاش كيعطيني سيرفر واحد ماشي مشكل. خصيت نشوف هاد القضيه. الا خديت انا انترنت اكسبلورر بحال هكا ترامب زين. دونك انا عندي ويب سيرفر 3 وي. ولكن هادي جوستومون فيت لو كاش هنايا لان خصني نعاود نسد نحل نافيغاتور. دونك سي ان بو اونفيتون بور مو. دونك انا عندي لا فالور تيست هنا ايكال زيرو ياك. هنا الا مشيت انا درت نيتورك ماب وهنا درت الفي اس تيست جوج هنا اسوسيت ليها لايرول لا ميم ايرول غادي ان فيت لا الا دابس معاها فريمون جي في دي نوي بلونش هاد اللعيبه هادي باش خدام. انا عندي ايرول جوج. دونك هنا في اس تيست 172. دونك نورمالمون خص يلود بالونسيني فيغ لو سيرفر 3 لان هو لو سيرفر 172. واعيلي قاينين قاينه دابا هنايا اخوان و سا مونبيط ان بو هاد اللعيبه هادي. C'est un peu embêtant le cache. Et un après j'étais en train de faire des tests. Ce que je vais faire, c'est que je vais rater juste les caches ou je reprends la vidéo. Je suis désolé, il y a un autre acheté le cache. Alors, moi, je vais les tests. Donc voilà, en fait, c'était pas un problème de cache. En effet, mais on a modifié il n'a pas pris en compte de ces jours. Ou avec des séances, en fait, à l'âge في الأول لأنه يعني المشكل ديالو الكبير في هادشي كامل. اون فيت ان بروبليم اللي كنخدم انا بزاف على دي زونفيرونمون دابا وانا تلولنا في هاد لو لاب هذا. ولكن جو فري دو ميكسكوزي. دونك هنا 291 دونك هنا اوتوماتيكمون جو في طومبي سور الويب سيرفر 3. علاش؟ لان ان فيت او نيفو دو مون ايرول سكو جو في دير سي كو هنايا ان فيت il va voir il va checker le nom de le virtual name ياك égal dg maintenance 2. Donc il a caché en fait le nom de version name égal dg maintenance. Ce qu'il va faire, il va créer une variable اللي غادي نسميوها maintenance value. ونورمالمون نقدروا نسميتها اللي بغيتي. وهنا تقول له صيفط لي لا فالور اللي هي كاينه اللي كيديبون هاد الفيرتوال نيم اللي انايا اللي لقيتيه في دي جي مينتونونس ياك اللي غتلقاه في دي جي مينتونونس. ونقول له هنا سي لا فالونس مينتونونس ايكال زيرو. دونك هنا غادي يصيفطني فيغ بول دو مينتونونس. اوكي. دونك دوكو مانتنون الا مشيت انا بدلت مثلا لهاد داتا جروب مينتونونس هادي الا عطيت لهادي واحد نورمالمون جو في ديزاكتيفي دون سو كالا لا باج دو مانتونونس. لا سكو جو في فير دونك هاديك عطيتها انا واحد بحال هكا وهنا واحد
شنو عطيتها واحد غير. Donc, كيما كتشوفوا هنايا je tombe bien sur mon truc. Ok, et si je reprends, je fais 0 هنايا il faut que je tombe sur la page de où est le pool du maintenance. Et كما كتشوفوا انا je tombe bien sur le serveur 3 qui est le pool de maintenance, à savoir que هنايا راه هي وحده. Donc voilà يا اخوان, هذا ما كان بالنسبه للفيديو اليوم. J'espère تكونوا استفدتوا شويه. Ou n'hésitez pas, si vous avez des questions, de me poster sur le groupe, ou là, vous pouvez me contacter privé ou là par groupe, ou là vous voyez en fait نخليكم نتوما تشوفوا كيفاش لا عليكم. vous pouvez me contacter. فوالا يا اخوان, ما تنسونوش المصالح الدعاء ديالكم. راه بيرسونيلمون هاد اللعيبه ديال داتا جروب لي باج دو مونطونس راه ça m'a pris beaucoup de temps. Donc voilà, n'hésitez pas باش ديروا لنا un petit j'aime, un petit like. دعونا مع الوالد. الله يجزاكم بخير وتبارك الله عليكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.